يا السلام عليكم مشاهدينا الكرام، تحياتي لكم. هذه رسالة للمنتخب المغربي كما تشاهدون مشاهدينا الكرام. صراحة المنتخب المغربي كما تعلمون مشاهدينا الكرام، صراحة ما كانوش متوفقين مع شباب اوكرانيا، ولكن ماشي مشكل. المهم هذه الكره هذه هي اللي كتفرج الناس وكتفرح العالم كامل كما تشاهدون مشاهدينا الكرام. صراحة فرحتونا بزاف ولكن بكيتونا بزاف. علاش ما لعبتوش مع الشباب اوكرانيا؟ علاش كل واحد فيكم بقى كيترخى؟ علاش ما ديروش كي ميسي؟ ميسي كيشد الكره تقول شدها بيدو والله تتحلف لا قابضها بيدو. علاش ما كديروش بحال هكا؟ انت شوف، انت اجي تعرض لي، انت اجي تعرض لي تشوف هكا بحال ميسي، تقول والله تتحلف لا قابضها بيدو ماشي برجليه. ها انت خذ لي، تعرض لي، ها شوف ها كي كيدير له، ها الحارس، دابا الحارس هنا كيمشي كيحطها. وانت اش كدير؟ اش كيديروا اللعابه ديالنا مع اوكرانيا؟ كيجي حضاي، ها هو اللاعب، ها حضي بحال هكا مثلا، ها هو اللاعب، ها حضي، ها هو جاي. شوف شحال ديال التمارين ضرب عليها. شوف الخوت، شوف عشي عندي تعرض، وقف هنا، غير وقف، صور حضاي، دير هكا انت، غير وقف، طلق عليه. والسيد ما شايفاش كاع، بامكاني ندوزها normal. كيش كيدير له؟ طاب كيدير له ويمشي. الزيارة صاحبي دير، ها علاش ما نديرلوش هكا؟ وقف، علاش ما نديروش بحال هكا؟ شوف ها هذا راه message للاعابه ديالنا المنتخب المغربي، بحال دابا طاكيني تشوف، ها شوف ولي ولي. واحد، واش سي وبحال هكا صاحبي؟ واش هذيك كره؟ اش كيدير؟ كيجي كيوقف حدا وكيعطيها له، يعطي فيه ويرجع وتخاطر على كورتك. او كملها. وهكا دار الحارس الخوت، راكم شفتوه البيت الثاني، هكا دار الحارس. السيد جاي ماركي، ما كاين لا حرقه لا والو، صراحة ما كاين لا فرجه لا والو. في التالي شنو دار الحارس؟ السيد جاي غادي ماركي عليه الاوكراني، واش دار؟ دار هكا، دار ها، والسيد جا ماركي، هو ما شافهاش، والله ما شافها، راه حشومه كاع. واش هذه هي الكره اللي خاسر عليها ميزانية ديال الفلوس، الملايير والفرجه وكل شيء ولا؟ المهم واحد ال message زيد عندي. المهم مشاهدينا الكرام، المهم انا هذه رسالة للاعابه صراحة المنتخب المغربي. شوف معنا العراق، الا بغيت توصل لدور 16 شنو خصك دير؟ شوف فيا، شوف ها الكاميرا صور، هكا خصك دير وتتعقد واحد جوج عقدات ولا ثلاثة، ها بحال هكا زير كرشك تدخل فيك، ها مع العراق، ها بحال هكا زير، شوف هكا ديرها المنتخب المغربي، ها والله ما زيرت سمطات السروال اقسم بالله الا راكم ماجيين بحالكم، وراه لا زعما صراحة زيروا لنا، زيروا راسكم اصاحبي. وانت يا كتمشي لعندو، ها حداك كتبقى غادي، شوف ها انت كتوصل عنده، وقف انت حداك، شوف اش كيدير له، ها وتزير اصاحبي ماركي، ودخلت عنده للشبكه اصاحبي كضربها فيه، وراه عندك بزاف، دير كي ميسي كي رونالدو. انتم لعابه صراحة ما شاء الله، صراحة واحد المستوى عالي، ولكن اللي ماركي الله يجيب صراحة. انا كنهضر غير على اوكرانيا ما قبل، ما شاء الله عليكم. يلا الخوت زيروا لنا، زيروا الشباب. وصراحة شوف، ولكن هي راه مزيانه، ملي خسرت مع اوكرانيا هنا راه غتزيروا، راه هنا باينة غتزيروا. يلا الخوت السلام عليكم، الله يعاون.